سليم تبقى حاير، تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراشطة ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو، حتى الفراشط ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم احبابنا اللي راكم تشوفوا فينا، على سلامتكم، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية تبقى حاير. ضيفنا الحلقة اليوم هو اللاعب حسين حروش. حسين جاء المطعم من اجل لقاء عمل، ولكن احبابنا اللي راكم تشوفوا فينا ابقوا معنا لانه عدد اليوم ماشي سهل. les managers كاع يحوسوا عليك، ما فهمتش كل عام دير لنا ال buzz، واش كاين مشاكل؟ سلام. هي خيالي خلاص، وين نروح؟ هكا تاع صغار. ça va مليح؟ السلام عليكم، ça va لاباس؟ ça va عندنا. انت مليحة bien؟ ça va ça va. الله يبارك فيك، ça va لاباس؟ الحمد لله. oui ça va. ده. راني نستنى في رفيق مازال ما جاش، ماهيش ريح معاكم. معليش pas de souci. pas de souci، هذه تاع فوق القلب، هذه pas de souci. بالك عندكم خدمة. خدمة justement، راه عندنا خدمة وهو مزروب، عنده entraînement donc. oui. ça va، راك مليح لاباس؟ واش عندك؟ من العرس مازلنا تلاقينا. لا غالب تلاقاو غير في العراس، la famille كاع، انت فاميلتك تلاقى بها؟ والله ما نشوفهمش كاع انا، والله العظيم ما نشوفهم كاع. واش؟ entraînement. ها t'entraînes. هذا ال joueur يلعب JSK حسين حراش. الله يبارك، انا سيبرتي حراش. زعما قبيل. JSK نحب JSK. الله يبارك. ça va حسين لاباس؟ bien. حبك هذاك ال manager اللي قلت لك عليه تاع الكويت قال لي عنده libération تاعو. Libération ماشي سهلة. مازال ما كاش منها، شحال قال لي. والله ما على بالي. لازم تشوف معاه. لازم نشوف معاه. ما لازم تشوف معاه. parce que واعر شي ماشي ساهل. عباك ندير لك contact معاه parce que شاف les vidéos تاعك، شاف les meilleurs buts تاعك. الله يبارك، ايه مليحة ماذا بينا normal. Bien sûr، واحد يسيي l'expérience ailleurs، علاه تقعد غير الدور هنا؟ لا لا لا. كنت بربي راه تما كيف فاهم هذا بالون هذاك، خطره وين تلعب هنا خطره خطره. Même l'équipe nationale اللي عنده طموح المنتخب الوطني لازم يخرج ailleurs. Bien sûr. باش يديك منا مستحيل. كل واحد وين، كل واحد وين. ما عندك ان شاء الله تقدرش تعرف فيه صح. حنا نسيو زهرنا ونشوفوا مع قال لكم انت صحفية journaliste تاع ال sport، شوفي لي حسين حروش، il a insisté عليك، m'a appelé واحد 4 fois. واش راك دير؟ ما تضحكيليش، ماشي بنت خالتك وما تضحكليش، مانيش نديرو شغل كنا نلعبوا. فيها خير، فيها ما فيهاش ردو. لا فيها خير. ما تبداش تبهدل فينا يا خو. كي يجي ينتبه. الله يرضى عليك، معليش تخاف. دوك يجي ينتبه في الشيطه. وحده وحده باش ما تجيش. مش وحده وحده نلعبوا. حبيبي اسمه جيب لي موسو فرشيطه. لا هنا خص فرشيطه وهنا خص موس. كون ما تجي نلقاهم ناقصين يا خو، ما باليش. صح اخو normal خو، عجبوني ماشي زعما يا خو، دوك انا نقدر نشريهم بصح يا خو انا عندي vice، مش زعما شغل عفسه تعجبني شغل ندير. سرقه؟ ماشي، لا لا ماشي سرقه اخو. وشنو هذا؟ انا ماشي سراق، تسمى انا سراق يا اخو. يا ربي العزيز، يا ربي العزيز. لا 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 ماشي هكا، لا لا سالم. تدي ينتبه. تدي في المايره، تدي في الشيطان موس. شتي يا اخو والله العظيم. تسمى هنا باينة بلي ماشي سرقه، وكان جيت سرق ندير ملاير. خويا ربي يهديك. اللهم امين. سرق مليار ولا فرشيطه سرقه. ما تنساناش خو. Ça va خويا على بالك. كون ما تجي نلقاهم ناقصين، ما باليش علاش هذا، هي موسيقى يا فرشيطه. بصح انا كل ما نجي نبدلهم، ما فهمتش على انا. ما فهمت انا ثاني. ديروا كاميرا بالك وحده يسرق لكم فراشات ولا. نحكموا هنا الشرطي هنا قدامي. Oui. الشرطي قدامي. تقدرش تعرف، صح. Ça va خويا، ما خصك والو، جيب لك une tarte. الله ربي يحفظك. جيب له une tarte، جيب له. نسخاوي نسخاوي. والله. والله يعطيك الصحة. ما تحشمش في دارك. والله غير ربي يعيشك خويا، ربي يعيشك. تمهبل صح، تتمهبل كل خطره يخسر باينه، ما تقدرش تمسخر، دير مشاكل. يا اخو تعرف علم النفس؟ ما نعرفش علم النفس، انا ما نعرفش. لا لا، ما تعرفش شوية في علم النفس؟ ولا في علم الرياضه. Psychologie. شوف شوف، الله يبارك، انا كنت واحد الايام كنت ن déplacer، نروح للسطاد كذا، كنت نتبع على كنت ن déplacer وكنت نروح zéro دينار، كنت نروح في train navigué، تعرف. كاع كنا هكا، كاع حتى انا كنت هكا. بصح ما سرقتش. والله قعدت فيها طبيعه. شوف، نروح zéro دينار نولي زعما 300,000 في الجيب. بيناتنا. صحابي كاع يبنجوا كاوك pistache. كي تدي دوكا انت هذوما واش غدير بهم؟ هادو ودوك حبست، دوك ماشي نسرق زعما، دوك انا capable نسرق لك تليفون من بعد نرجعه لك هذيك الدقيقه. تسرق ترجع. ال plaisir تاعي كي نسرق وما تفيقليش. بصح هذوك حنا فقنا لك حنا. لا، دوك كي فقتي نرجعك شغل نحس روحي شغل ما عندي حتى معنى يا اخي. بصح على بالك. صدقني غير ما درت ما انا شغل ما عندي حتى معنى، راك فاهمني؟ فرشيطه موس ما عندك حتى معنى. ما non، شوف كي تفيق لي دوك زعما دوك نسرق لك. درت لنا تبهدايل، نقول لك حاجه، درت لنا معليش يا تبهدايل غير أخي، معليش. نوض. لا، لا، التليفون. سلام. معليش معليش، ماشي مشكل. زعما ما باليش انا زعما نوض راح. زعما ديك تليفون هذا نوض. نرفدو. سليم نوض، عندي خدمة والله يا اخو، معليش. كيف فيا؟ اللي كيدي فيك راح تبهدايل دايما. ها شت سليم. تاع الناس ليه؟ وشنو؟ قاعد تشوف شكل تاعي، روح هضر معاه. ما تقوليش ما درت والو، ما تمهبلش عليا قدام الناس. ديك تاع ما تبغاش ديك تاع الناس. ماشي تاع الناس خو. ديك تاع الناس. Normal ثاني كسر معاها، نعرفها هذه المرة. يهضر معاك، ما تبهدلش. نعرفها نعرف هذه المرة. ما تعرفهاش، والله ما يعرفها. شارتي ترجع ورتشوف ورتشوف. اصبر شوف دقيقة. ورتشوف، معليش. اصبر دقيقة. ما تبهدلنيش حسين نواسك. معليش عطيني نشوف. ما يشوفوش. حسين. ما يشوفوش. حسين. عطيني تاع الناس. يا حسين. معليش يا حسين دير وليد خالتي حاجة على شابة، وجهي. دير حاجة شابة، دقيقة. جات المرأة حسين، لا ما تحيطوش. تاع الناس. دقيقة خو، اصبر. سلام، شنو اصبر هذه يا سليم؟ ما ديروش النش، نقول لك حاجة، تبيعيني بيعني توقفوا معايا. ما دوك نخبطك كش حاجة على بالله بالك. غير تجوا معايا. ريح قاعد. قسما بالله غير تجوا معايا. خويا دراهم كانوا لهنايا. راك تشوفي. دراهمي كانوا داخل. واحد ما يدخل روحه، انا ما اديش دراهم. المرأة عمية، علاش هكا سالم تبهدل فيا؟ انا ما اديش دراهم. سالم بنت خالتك انا تبهدلني. في مطعم محترم هنايا. اختي ما تخافيش. ما عرفتش السوق، بصح انت علاش مدخل في روحك انت؟ نهضر معاك يا خير، نهضر معاك. راك حاب نقسموهم؟ معليش نقسموها معاك. 5-5. يا جبد جبد. ماشي 7-3 كيما قلت لي مقبل. جبدوا معليش خو. مقبل قلت لي 7-3، لا ما تساعدنيش خو. دراهم العملية يا خويا، الله يسلمك، دراهم العملية حندير فيهم عملية. ما ماتش، وشنو؟ اروح هاني هنا، وشنو؟ اهضر معاه، وشنو؟ وشنو؟ اعطيهم لي. وشنو؟ ما اعطيني دراهم دراهم. شحال تدي؟ 5؟ يا رجل جبد. 5 يا اخي. يا جبد جبد دراهم، مش ب5. يرحم ما تفرشنيش. اعطيني، معليش معليش صح. la police يا اجبد اخو، ما معليش. تفرشنيش يا اخو. اجبد دراهم يا اخو. يرحم بابك. اجبد اجبد. 5-5 يا اخو، نعطيك 6. نحيو ديك الفراش اللي 6 نديرهم اخو. لك. 6 6 6-4 6-4. اجبد نحي يا اخو. يدك. 6-4. نحي يدك يا 7-3، لا لا، 7-3، ما طبعش ما طبعش، 7-3 اخو. اجبد دراهم تاع. لا لا. ما تشوفش، ما غاتش المرأة. اصبر. الشرطة شو احب يديري دراهم، راك تشوف. اصبر اصبر. احب يديري دراهم. نحي يدك. احب يديري دراهمي، راك تشوف. نحي يدك، نحي يدك دراهمي، نحي يدك نحي يدك نحي يدك. الشرطة معاك، اصبر الشرطة. نحي يدك، انا نقدر، خلاص ريح ريح. خويا هذا اللي سرق، خويا عاولي سرق، خويا عاولي سرق. نريح في بلاصتي، نريح نريح في بلاصتي انا. المرأة ما تشوفش، ما بغيتكمش خويا. معليش معليش، دقيقة، اجبد شو دراهم. ما تدركش. هم جاو الشرطة. اعطيني وثائق. خويا عاولي دا، هذا اللي سرق، هذا اللي سرق. روحت ولا رايح؟ شوف. علاش يا اخوك تفرش فينا يا اخو؟ علاش راك ديرنا يا علاش راك ديرنا الفرشة يا اخو؟ علاش؟ اجبد دراهم تاع الناس. يا مقبل اخو، دير بلي خصو فراشة الاموال. اصبر اطلع. نحي يدك، نحي الفوشيطه ديالي هاي، نحي. تبهدايل، على بهدلتيني هكا. عندنا الناس. ريح. نهضر معاك، اطلق دراهم تاع الناس. نحي يدك الشرطة، نحي يدك هذا الشرطة، نحي يدك الشرطة معاك. اصبر اصبر. نحي يدك. اصبر ريح بلاصتك. وين راح تجبد انت؟ واش راح تجبد؟ سرق، هذا اللي سرق. ارض دراهم تاع الناس، اعطيني دراهم تاع الناس. الماتش. كيفاش هذا؟ رجال هذا. راني شاهده، راني شاهده. جيت هاد معنا. ما عنديش المراة مسكينه ما تشوفش، حرام عليك، ردوها. هاي pochette، c'est bon، راح نرجعها، ريح. هذا اللي يبدا مدام معاك، هذا مدام. يا اخو عندك كاميرا كامل؟ عندك ما كاش كاميرا؟ يا خويا ما كاش دراهم، عطوني دراهم يا دراهم العمليه، الله يستر. ما كاش، كانت فارغة. يعطيك ما تتمنى. فارغة. عطوني دراهم. معاك هذا. يا يما. يا اختي تعرفي، ما تخافي، ما تخافيش، تعرفي وليد خالتي حسين، وليد خالتي. ما يخرج منها. يما وليد خالتي يا حسين. هذا سيد ما تخافيش، حاب يقسم ما غاتكش. معايا. علاه. 7-3. معاك. عنده مليون. ما توشينيش، معليش معليش، ما توشينيش معليش، يا اخي انت دولة. هو ترى شكل فراش داخل، ماشي مشكل مع ماشي مشكل، كل واحد يريح في بلاصته. خويا ردوا لها دراهمها برك، هذا ما كان، ردوا لها دراهمها، المراة ما تشوف. دراهم دراهم. هذا معاك. شحال دالك؟ شحال دالك؟ 10 ملايين. ما تفهمناش، 7-3. داير دراهم هنا. دراهمي دراهمي، هذا دراهمي دراهمي هذا. يا جان، انا راني شاهد بيدي. انت سرقت المراة. انا سرقت. وكيف سيد انت jamais شتك انا jamais. صح، انا سرقت المراة، انا سرقت المراة، سرقت المراة انا. حسين خويا. انا سرقت المراة هكذا، هذا راه. خويا هو شاهد وانا شاهده، اقعد حسين. معايا ما نمدش بطاقة انا. معاك البطاقة ديالك. كي يعطيك هو البطاقة نعطيك البطاقه. خويا بصح حبيت نسقسيك حاجه، هذا اللي سرق وانا وياها انا شهور. اسمع، نحي له بطاقه، خليه يريح، تفضل، ريح ريح، جو جو، ما تخلصش راسك. المراة مسكينه ما تشوفش بعدا، ماشي هكا تسرقوا مراة ما تشوفش. البطاقة ديالك. صح، دير حاجة شابه، ما تدي والو، لا 7 لا 3 لا والو. البطاقة ديالك جو، البطاقة ديالك. واحد ما يدخل روحه. مروان ولا لا لا خلاص لا يطلب. كيفاش تطلعوا جو la police، جو la police. كيما كيما. سيدي شاكر رمضان البال. خلينا ندو شوية دراهم يا اخا الله كريتك. لا حرام مسكين. اقسم بالله غير كامل قلت لي فيتي هذه كاميرا قاعد شهر هذه، ما فاش كنت جبتيني انت يا باكي. بصح كيما ما ضربتوش، فاهمني؟ ضربوا من بعد جا la police، تضرب واحد ايش كيدير؟ زعما الدولة. اسمع، هذه الدولة هذوما يجوا انا يسلك في السهل، انتم دراهم الناس وما جايين عندي. فيها حنا. خويا حسين بارك الله فيك، vraiment وقفت وقفه تاع رجال، وقفت مع سماح وما رضيتش بالحقره وحبيت ترجع لها دراهمها، ربي يحفظك خويا العزيز. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم باللي الجزائري jamais يرضى بالظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير.